أصدقائي، إن شاء الله بهذا الدرس بدنا نعمل خطوة هامة جدا لحتى تروح من عنا المخالفة في حال أخذنا مخالفة من اليوتيوب، مخالفة حقوق طبع ونشر. هاي الخطوة هامة أحبابي الكرام لحتى يتم إزالة الإشعار بعد مرور 90 يوم من تلقي المخالفة على القناة. تابعونا بعد الفاصل لحتى نعرف التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي مجددا على قناة ناش تي في. أصدقائي، إن شاء الله بهذا الدرس بدنا نعمل خطوة هامة جدا لإزالة مخالفة تلقيناها على القناة، مخالفة حقوق طبع ونشر. طبعا تواصل معي أحد الأشخاص أو أحد المتابعين لحتى حل له مشكلة حقوق الطبع والنشر على قناته. أصدقائي، قبل ما أبلش بالشرح العملي بدي أحكي لمحة سريعة عن حقوق الطبع والنشر. بدي أحكيها بشكل مبسط. يعني حقوق الطبع والنشر هي يعني أي فيديو على الإنترنت أو أي آه يعني نص كتابي، مقالة، أي شيء أنت بتاخده من شخص تاني، تعتبر أنت منتهك لسياسة حقوق الملكية أو سياسة حقوق الطبع والنشر. يعني حتى على مبدأ صورة إذا صاحب هاي الصورة اللي هو مصممها أنت أخدها من عنده، صورة مصغرة على اليوتيوب، وأخدها وناشرها عندك، فهو بحق له إنه يبلغ عنك. تمام؟ أما إذا كنت أخذ إذن هذا الشخص فما في مشكلة. مثل ما بتعرفوا أصدقائي، الناس المبتدئة على اليوتيوب بتلاقيهم يعني ببلشوا شلون إنه بياخد فيديوهات مو إله وبينشرها على قناته. اشتركوا بقناتي لاشتركوا بقناتكم، ومن هالحكي يعني بده يصعد بسرعة، فبيجيب فيديوهات مو لإله يعني مثل فانزات وما بعرف شو، بينشرها على القناة، وبعدين بتلاقيه بحقق الربح، ما في مشكلة والأمور ماشية تمام. بيكون اليوتيوب يعني ماله منتبه إنه هذا المحتوى معاد استخدامه. أحيانا يعني بيجي موظف بيراجع القناة، بيكون على السريع عم يراجع القناة فبيوافق له عليها وكل شي، والأمور ماشية تمام وما أحلاها. بتلاقي بعد فترة بينصدم إنه اتلقى مخالفة حقوق طبع ونشر، اتلقى مخالفة تانية، اتلقى مخالفة ثالثة، اتسكرت القناة. وخاصة كمان الناس يلي بيترجموا مسلسلات بينشروها على اليوتيوب، ومثلا الناس بيجيبوا حالات واتساب بينشروها كمان على اليوتيوب، وبتلاقيهم جايبين مشاهدات بالملايين، ولكن ما رح يستفيدوا شي لأنه في شي اسمه كوبي رايت أو حقوق طبع ونشر. هلا أصدقائي، بدي أحكي عن المشكلة اللي حصلت مع صديقنا أحد المتابعين. تواصل معي على الفيسبوك لحتى نحل مشكلة حقوق الطبع والنشر أو مشكلة السترايك اللي أخده على القناة بسبب شخص يعني مبتز. يعني بالمعنى الصحيح إنه هذا الشخص مبتز، بالرغم من إنه هذا اليوتيوبر يعني عمل عليه ردة فعل إيجابية. عمل عليه ردة فعل إيجابية، تصوروا، ومدح فيه، وبالرغم من هيك ضربه مخالفة ولما تواصلنا معه، لما تواصل معه يعني أنا طلبت منه إنه يتواصل معه على الإيميل، وحكيت له شو الطريقة اللي بتواصل معه فيها، وهلأ بنشوف شو هي الطريقة اللي بنقدر نتواصل مع المدعي فيها. المهم إنه تواصل معه، وهذا اليوتيوبر يلي بلغ عنه رفض إنه يشيل المخالفة من القناة لحتى يعمل عليه فيديو ويطلب من العالم يشتركوا بقناته. يعني ابتزه مو إنه ابتزاز يعني كبير، ولكن هالطريقة كتير بشعة. يعني إنه أنت ترفض إنك تشيل مخالفة من قناتك آه لحتى هذا الشخص يشهرك أو يعني يعمل لك إعلان. فأنا طلبت منه إنه ما يرد عليه يعني، وخلص خلي المخالفة موجودة بالقناة لحتى يمر 90 يوم بتروح المخالفة لحالها. حذف الفيديو، أنا طلبت منه يحذف الفيديو. وطبعا أصدقائي، حذف الفيديو هلأ حاليا ما بكفي. يعني ما بصير إنك فقط إنك تحذف الفيديو وخلص. يعني ما رح تروح المخالفة من عندك حتى لو مر 90 يوم، حتى لو مر سنة. فالشغلة اللي لازم نعملها اللي هي تخطي حقوق الطبع والنشر من خلال الدخول يعني بمدرسة حقوق الطبع والنشر، والإجابة على الأسئلة يلي بيطرحها اليوتيوب علينا،
وطبعا يعني طريقة سهلة كتير هلا بنشوفها. بندخل على القناة الخاصة بصديقنا، ما رح أظهر اسم القناة بناء على طلب صاحب القناة. هلا مثل ما انكم شايفين أصدقائي، أول ما بندخل على الصفحة صفحة استوديو يوتيوب، بنلاقي هذا الإشعار ظاهر يعني على وش الصفحة الخاص بالإنذار، وبنلاقي هذا الإشعار اللي باللون الأزرق إنه يعني لازم نكمل المشاركة يعني بمدرسة حقوق الطبع والنشر. بنضغط على مدرسة حقوق الطبع والنشر لحتى بعد ما نجاوب على الأسئلة ونضغط على الإرسال، فبتم يعني إكمال مدرسة حقوق الطبع والنشر أو برنامج مدرسة حقوق الطبع والنشر، وبتنشال المخالفة بعد 90 يوم. هون هذا الفيديو مثل ما انكم شايفين بضغط على الإجراءات والتواصل مع المدعي لحتى أتواصل مع المدعي في حال لسه ما كنت أنا حازف الفيديو بإيدي. إذا حذفت الفيديو بإيدي ما عاد يمشي الحال، بس نحن حازفين الفيديو فما رح يمشي الحال إنه نرجع نتواصل معه. في حال انتم حبيتوا تتواصلوا مع المدعي بتضغطوا على نسخ الرابط، أو من خلال الإجراء الثاني اللي هو يعني إشعار مضاد، إرسال إشعار مضاد ضد هذا المدعي في حال أصلا هو ما كان صاحب هذا الحق لحتى يعني يدعي علينا أو إنه يضربنا سترايك. في حال اليوتيوب رد على يعني على الشكوى أو على الإشعار المضاد اللي نحن أرسلناه، بيحق له المدعي إنه يرفع علينا دعوى قضائية في حال هو كان صاحب الحق وتبين إنه هو صاحب الحق وجاب إثباتات. فهون مثل ما نكون شايفين ضغطنا على الإشعار باللون الأزرق مدرسة حقوق طبع والنشر. مثل ما نكون شايفين بنجاوب على الأسئلة بعد ما بنشاهد هذا الفيديو. لازم تشوفوا الفيديو لحتى ما تجاوبوا غلط مثلي، يعني أنا جاوبت أول جواب غلط مثل ما نكون شايفين. باقي الأسئلة أو باقي الإجابات كانت عندي صحيحة، فإجابة خاطئة ما في مشكلة. المهم يعني الأفضل إنكم تجاوبوا بكل الأسئلة بشكل صحيح. يعني شوفوا هذا الفيديو هو باللغة الإنجليزية، لأن احتمال اليوتيوب يحط لكم أسئلة تانية ما يحط لكم نفس الأسئلة اللي شفتوها قدامكم على الشاشة. فأنتوا شاهدوا الفيديو، اضغطوا على علامة السي سي فبيتم ترجمة الفيديو للغة العربية، بيطلع لكم الترجمة. شوفوا الفيديو كله وبعدين جاوبوا على الأسئلة وتضغطوا على إرسال. فبيقول لك إنه هون لقد أكملت برنامج مدرسة حقوق الطبع والنشر بنجاح. بهذا الشيء أحبابي الكرام بننتظر لحتى تنتهي مدة الإنذار وبيتم إزالة الإنذار بشكل كامل. فيكن تعملوا هذا البرنامج أو إنه تجاوبوا على الأسئلة بعد ما يمضى 90 يوم، ما في مشكلة، نحن عملناها قبل عادي. هذا كان شرحنا لليوم أصدقائي، إن شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد. كان معكم أخوكم نادر الشيخ، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.